أكد الناطق باسم حشد الإله أن عزرائيل حدد موعده، ومن كثر ما ناوي تثقل بيها روس خلت الجاية لجهنم قاعدة. الخوز زلمة يفوت بالعركة واخوه، وتالي يسأل ياها الغلطان وبده، وقول طاحت قطرة من دم الشهيد لو شفت فوق الورد قطرة ندم. قول طاحت قطرة من دم الشهيد لو شفت فوق الورد قطرة ندم. القاع كل ما تنسقي، القاع كل ما تنسقي بدمي شهيد، ورا جيال تشوفها الموردة. عوف سامر واترك آلاف السنين، العراق من الحشد تو ابتدى، كنا مختلفين حررنا العراق بزود شبان الحشد تبكي العدة. كل هسه شلون حالك يا الغشيم وصار شف الخزعل بشف مقتدى. أشيب ومن أموت بموت ترجع شاب. أشيب ومن أموت بموت ترجع شاب. أنا مثل الثلج لو مات يرجع ماي، بثواب البلبل مسبل ظفيرة ريش. أشيب ومن أموت، أشيب ومن أموت بموت ترجع شاب. أنا مثل الثلج لو مات يرجع ماي، وأنا ريشة صقر حتى من أطيح انشال، ولا مدخولة الفارس وغيض عداي، بثواب البلبل مسبل. صديقي لو تسولف لو أسولف مرخصتني، أنا احتراما لكم يعني ترى هذا الكلام ما يجوز بصراحة. صلوا على محمد وآل محمد. ما اعرف يعني بصراحة منطقة الشير معروفة بشعرائها المبدعين وذائقتها، ما اعرف يعني هذا الكلام الزايد ايش في شعر عن بس. انا خادم كان، انا لو ما منكوبين ما جايكم. انا ولان منكوبين راح اقرا سورة الفاتحة اهديها للشهداء وانزل. اخوان الفاتحة صلى على محمد وآل محمد بنت ثواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، صدق الله العظيم.